السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم غادي نحضروا انا وياكم واحد البيتزا. عندي هنايا الزعتر، الدقيق البنات. عبرت بهاد الزلافه هادي، درت تقريبا واحد 3 زلايف ديال الدقيق. عندي هنا شويه الملح، الملحه كتبقى حسب الذوق. عندي هنايا واحد معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، حبيبات. عندي هنا واحد نص كاس ديال زيت الزيتون. صافي، وغادي نبدا نجمعها بالماء الدافئ. صافي، دابا نبدا نعجنها. صافي، العجينه البنات هي جمعتها، راه ما تندلكوهاش، غير كنحاولوا تنجمعوا داك الدقيق. صافي، كنغطيوها بواحد البلاستيكه، نخليوها ترتاح وندوزو نوجدو اللحيمه وانتم معايا. هانتوما البنات، دابا كنقطع اللحيمه ديال الدجاج الصدر، كنقطعو طريفات. وعندي هنايا القمرون راه ملقي مغسول مقاد. دابا غادي نقاد اللحيمه ديال الدجاج، كنقطعها طريفه. هاد باش نصايب لاصوص وانتوما معايا. المهم غادي نكمل القطع ديالي ديال اللحم وانتوما معايا. صافي، هنا كما كتشوفوا كملت القطع ديالي ديال اللحم. هنا البصله هذه شلطتها، هذه خليتها بحال هكايا شرائح طوال. صافي، والقمرون انا نبدا دابا نشحرهم وانتوما معايا. طيب، كما كتشوفوا هنا درت شويه ديال زيت الزيتون باش غندير القمرون يتشحر. نحط عليه شويه ديال الزعتر. ونزيد عليه شويه ديال الملحه. صافي، كنخليه يتشحر شويه مزيان. واحد الريحه كتعطي ديال الزعتر مع زيت الزيتون، ريحه تشهي ديال القمرون. انا غادي نستعمر نفس الطريقه، وغادي ندير اللحم ديال الدجاج حتى هو. نحيد هذا بواحد الطبسيل وندير اللحم ديال الدجاج حتى هو نفس الطريقه، بشويه زيت الزيتون والزعتر والملحه. صافي، هادشي اللي كندير فيه. صافي، حيت القمرون راه خليتها تشحر. دابا درت اللحيمه ديال الدجاج ونخليها تشحر نفس الطريقه. كنسوطيوهم شويه. صافي، حيت اصلا غادي يطيبوا في الفران العجينه البيتزا ديالنا. صافي، اللحيمه ديال الدجاج ها هي سوطيتها حتى هي، غادي نحيدها باش نشحر البصله حتى هي. صافي، دابا ضفت البصله، درت معها شويه زيت الزيتون، دائما كنسمو بزيت الزيتون، وشويه ديال الملحه. كنحكو عليها شويه ديال الزعتر
راكم عارفين البيتزا معروفه بالزعتر، تعطي واحد النسمه فيها زوينه، هي وزيت الزيتون. صافي انا غادي نشحرها حتى هي نفس الطريقه. بقاو معايا باش ندوزو نشكلوا العجينه ديالنا ديال البيتزا. دابا هنايا رجعت العجينه ديالي هي خمرات اللي ترتاح على خاطرها، تعجنتها ومشيت كنوجد اللحيمه. دابا دايره لاصوص كطيب. نتوما كما كتشوفوا مطلوقه تبارك الله. غادي نشكلها كويرات. انا غندير جوج، داكشي اللي بقى ليا غادي نديرو نص طيبه، غادي نديرو في الفريكو. صافي دابا غادي نشكل العجينه ديالي، كندير شيشه ديال الدقيق، كنحاول نمشيوها في الوسط، ما كنضربوش الجوانب باش كنخليو دوك الجوانب شويه منفوخين. تبارك الله كتبان لكم الفقاعات، تكون العجينه ناجحه. صافي تمشي معها بحال هكا، تنطلقها مزيان ونديرها في اللاطه. صافي هنا كما كتشوفوا هي صايبتها درتها في الطاوه، غادي نتكها بواحد الفورشيط كنمشي معاها كامله هكا. صافي هنا البنات كما كتشوفوا تكيتها كامله بالفورشيط. دابا غادي ندير لاصوص. هنايا لاصوص صايبتها لراسي مطيشه، حكيتها وضفت عليها واحد مطيشه د الحك صافي، وشويه زيت الزيتون والزعتر والملحه حتى كتنشف من ديك الماء، وكنديروا معاها شويه ديال السكر. هادوك الجوانب كنحاول نقيسهم بلاصوص. صافي دابا كندردر ديك البصله اللي شلطت، حتى هادي شلطتها حيت غادي نديرها بالقمرون، وحده غنديرها باللحم ديال الدجاج.
صافي دابا غادي ندير القمرون، نبقى نستفها هكا بيديا. صافي هذه دابا غادي ندخلها للفران حتى العجينه ديالي تشد الطيبه ديالها. عاد باش غندير عليها الجبن احمر. دابا غادي ندخل هذه الاولى طيب وندوزو لوجدو العجينه الثانيه. صافي دابا كنصايب العجينه الثانيه، غادي ندير فيها اللحم ديال الدجاج حتى هي نفس الطريقه، ما فيهاش شي حاجه زعما لي راه ساهله. واش كديروا بحال هكا ما بين يديكم دغيا كتطلق معاكم وتتسرح، كتكون ساهله مولفه. تندير لها بحال هكا. صافي دابا غادي نجيب اللاطه باش نقادها وانتم معايا. صافي هنا درتها في اللاطه، كنحاول نقادها هكا مع اللاطه حتى هي نفس الطريقه ديال الاخرى. صافي هي حتى هادي تكيتها نفس الطريقه، غندير لها لاصوص حتى هي. صافي هادي حتى هي غندير لها البصله، هادي درت ليها البصله هكا على شكل شرائح طويلين. دابا غادي نضيف اللحمه ديال الدجاج. صافي اللاطه الاولى غادي نطلعها الفوق، وهذه غادي نديرها حتى هي طيب نخشيها من التحت، وبقاو معايا تتشوفوا الشكل النهائي. صافي هنا كما كتشوفوا البيتزا الاولى اللي شاركت معكم ها هي راه طابت من التحت. دابا غادي نضيف ليها الجبن وغادي نردها طيب. غادي نشعل ليها غير بالفوق. صافي دابا غادي نردها طيب، وبقاو معايا تشوفوا الشكل النهائي ديال البيتزا ديالي. ها هي البيتزا الاولى حيدتها البنات، الله كيحيدها دابا من الفران. شوف تبارك الله داك الجبن كي داب. دابا راه درت الفوقانيه كطيب، وبقاو معايا تنوريكم الشكل النهائي ملي نقطعها. المهم البنات هي البيتزا ديالي اللي شاركت معكم، شوفوا كيفاش كتجي. شوف تبارك الله كتجي العجينه رطبه مطلوقه، هذه كذلك شوف كيفاش كتجي تبارك الله. هذاك الجبن كيجي دايب ما شهيتكم فيها. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا اللي شاركت معكم. كنتمنى تعجبكم تجربوها البنات، ما غاديش تندموا عليها، غادي تعجبكم. كما شفتوا راه الطريقه سهله وبسيطه، ما فيهاش شي حاجه زعما لي غاليه بزاف. كنقدمها لكم بالصحه والراحه، ونقول لكم دائما ما تنسوش لي لايك. اللي داخل جديد تنقول له يضغط على الجرس باش يبقى يوصلك كل جديد، وتنقول لكم السلام عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله.